السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذة روان ناجي من قناتكم لغة الضاد. النهاردة إن شاء الله هنشرح درس جديد للصف الرابع الابتدائي. من درس طيور لا تطير. كل الطيور لها أجنحة وريش، ولكن قدرتها على الطيران متفاوتة. فهناك طيور تطير في الفضاء، تعلو وتهبط وتتنقل هنا وهناك فوق الأشجار وعلى الشواطئ، وبعضها يقف على قمم الجبال العالية. وهناك طيور لا تطير لأن أجنحتها لا تساعدها على الطيران، مثل النعام وطائر البطريق والديك. الرومي والطاووس. قرأ التلاميذ هذه المعلومة وهم يتصفحون موسوعة علمية في المكتبة، وقد لفت طائر النعام أنظار التلاميذ، فمع أنه طائر ضخم فإن له جناحين لا يستخدمان في الطيران، وله رجلان طويلتان قويتان تمنحانه قدرة عجيبة على الجري. وطائر البطريق أيضا لا يطير، لكنه ماهر في السباحة وصيد السمك، وله قدمان قصيرتان وجناحان صغيران. والديك الرومي لا يطير ويعيش في بيوت الفلاحين مزهوا بريشه اللامع الملون وذيله الذي يشبه المروحة. أما الطاووس فهو طائر وهبه الله ذيلا جميلا وريشا ألوانه عجيبة، فتبارك الله أحسن الخالقين. الدرس عندي بسيط جدا، بيتكلم عن الطيور وإن كل الطيور عندها أجنحة وريش، ولكن مش كل الطيور عندها قدرة على الطيران. إزاي؟ عندي طيور زي الحمام وزي النسور، دي تقدر تطير وكمان تقدر تعلو وتهبط. وكمان عندي النسر ممكن يقدر يقف على قمم الجبال. وعندي طيور مش بتطير زي النعام والبطريق والديك، دول عندهم ريش وعندهم أجنحة ولكن ما بيقدروش يطيروا. زي ايه كمان؟ زي الرومي والطاووس. عندي التلاميذ قرأوا في الموسوعة في المكتبة عن طائر النعام. وطائر النعام ده ضخم جدا وعنده جناحين، لكن هو ما بيقدرش يطير مع انه عنده رجلين قوية جدا. وكمان طائر البطريق ما بيقدرش يطير مع انه عنده قدرة هائلة في السباحة، وكمان بيصطاد السمك بطريقة احترافية. وعنده قدمان قصيرتان وجناحان صغيران. والديك الرومي ده بيعيش في بيوت الفلاحين وممكن نقدر نشوفه حوالينا، وبيعيش وهو فرحان مفتخر بالريش بتاعه اللي بيلمع وديله اللي شبه المروحة. اما بقى الطاووس فعنده ديل شكله حلو جدا. الديل ده بيبقى فيه الوان كتير والريش بتاعه بيبقى متلون بالوان عجيبة. عندي بقى بعد كده هنتكلم في النحو عن الاسم المفرد. يعني ايه الاسم المفرد؟ يعني حاجة واحدة. ازاي؟ زي ما انت يكون عندك كراسة، الكراسة دي حاجة واحدة ولا كتير؟ حاجة واحدة، يبقى اقول عليها دي مفرد. اه بالظبط، هقول عليها مفرد. طيب لو عندي دلوقتي كتاب، الكتاب ده حاجة واحدة ولا كتير؟ حاجة واحدة، يبقى هقول عليه مفرد. طيب عندي كتب، دي هقول عليها مفرد؟ لا غلط. يبقى امتى اقول على حاجة مفرد؟ لما تكون حاجة واحدة بس. طيب لما اقول دلوقتي نعامة، نعامة دي مفرد ولا جمع؟ هشوف النعامة دي واحدة ولا كتير؟ واحدة، يبقى مفرد. يبقى ايه هو المفرد؟ قال لي هو كل اسم يدل على واحد او واحدة. والمفرد ده كمان بيكون اسم لإنسان، لنبات، لحيوان، او صفة، او اسم اشارة، او ضمير. عندي بيقول لي اكمل كل جملة من الجمل الآتية باسم يدل على مفرد او مفردة. نقط العطرة تجذب الحشرات. هتكون ايه العطرة؟ ايه اللي ليها ريحة حلوة؟ الزهرة. طيب دلوقتي ده الزهرة دي اسم مفرد ولا جمع؟ الزهرة دي اسم مفرد، يبقى انا كده جبت اسم مفرد اللي هي الزهرة العطرة تجذب الحشرات. تاني جملة عندي بتقول نقط ذاهب إلى حقله. هيبقى مين اللي هيذهب إلى الحقل؟ أكيد الفلاح، والفلاح مفرد، يبقى أنا كده اخترت كلمة مفرد، يبقى الفلاح ذاهب إلى حقله. تالت سؤال بيقول لي نقط يعالج المرضى. اللي هيعالج المرضى ده عايزاه يكون حد مفرد، مش هينفع اجيب جمع. ولا يعني ايه جمع الاول؟ يعني كتير، يعني انا هختار حاجة واحدة. يبقى ايه عندي الحاجة واحدة وممكن يعالج الناس العيانة، المرضى يعني الناس العيانة، يبقى هقول الطبيب. يبقى الطبيب يعالج المرضى. اظن الموضوع كده بقى سهل. استنونا ان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم عن درس جديد. يا ريت تحضروا للدرس الجديد، وان شاء الله هننزل مراجعات شهر بشهر، وهننزل كمان مراجعات نحو حلوة جدا.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.